اياك أن تذهب الرزايا بصفاء روحك، فتجعلها سوداء مكدره. اياك أن تجعل الخطوب من حياتك نفقا ضيقا ومظلما مهما ركضت وراء آمالك، فإنها سوف تفر منك فرار الظل من السعي إليها، وإن أعرضت عنها بوجهك تبعتك لا محالة. لا تسر تحت الشمس بكأس من جليد، فلا بد أن يذوب وتفقدها. لا تمني جسما فانيا صنع من التراب بآمال عريضة لا قبل له بها، فإن العمر لا بد إلى نهاية. إن الجسم ليبلو ولما تدرك آمالك العريضة، والربيع الأخضر لا شك متبوع بخريف أصفر. كل ملك زائل، وكل ملك سيكون صاحب لحد يوما.